الحمد لله والشكر لله. الحمد لله والشكر لله. أذكر صلاتي وسلامي لرسول الله. أذكر صلاتي وسلامي لرسول الله. الحمد لله والشكر لله. الحمد لله والشكر لله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الحمد لله الحمد لله والشكر لله. الحمد لله والشكر لله. أذكر صلاتي وسلامي لرسول الله. أذكر صلاتي وسلامي لرسول الله. الحمد لله والشكر لله. الحمد لله والشكر لله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الحمد لله الحمد لله والشكر لله. الحمد لله والشكر لله. أذكر صلاتي وسلامي لرسول الله. أذكر صلاتي وسلامي لرسول الله. الحمد لله والشكر لله. الحمد لله والشكر لله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله.